مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله كل شي تمام. أنا مها وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبحبوا يسمعوا شي بالعربي بس باللهجة اللبنانية. قبل ما نبلش بدي أقول إنه أنا كتير مبسوطة لأنه في كتير ناس عم تسمع هيدا البودكاست دايما وعم يكتبولي دايما قد إيه هيدا البودكاست عم بيساعدهم وعم يفهموا عربي أكتر وأكتر. فعشان هيك أصلا أنا عملت هيدا البودكاست لأنه بالنسبة لإلي أنا بحس إنه هيدي الطريقة كتير حلوة لتعليم اللغة. فهيدي الطريقة لما نحنا نسمع ونسمع ونسمع فكتير حلوة وكتير سهلة لأنه نتعلم كلمات جديدة يعني بدون ما نحس أو دغري يعني منحفظ الكلمات الجديدة ومنصير نعرف يعني كيف لازم نحكي ولما نحكي مع حدا كمان منصير نفهم أكتر وأحسن. المهم اليوم رح نحكي عن موضوع حلو يلي هو السفر. أنا رح خبركن بهذا البودكاست عن اللبنانية، إذا بيحبوا يسافروا أو ما بيحبوا يسافروا ولوين عادة بيسافروا أكتر شي. وأكيد رح خبركن كمان أنا لوين سافرت قبل وكم مرة سافرت بحياتي. وقبل ما نبلش كمان بدي أقول إنه أنا عملت باتريون يلي بحب يساعدني، وإذا أنتم مبسوطين بالبودكاست فيكن تدعموني على باتريون وهيك. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. ما بعرف إذا بتعرفوا أو لا، يمكن على الأرجح إنه بتعرفوا إنه في كتير لبنانية عايشين برات لبنان، ومش بس هيك يعني اللبنانية يلي عايشين برات لبنان أكتر من اللبنانية يلي عايشين هون بلبنان. فهيدا الشي غريب شوي. فبكل عيلة يعني هون بلبنان كل عيلة في عندها حدا عايش برا، وعشان هيك في كتير ناس دايما بيسافروا لبرا، بيزوروا أهلن وقرايبن يعني. وكمان في كتير ناس هون عندن ولاد عايشين برا، يعني الولاد والشباب، وهيدا الجيل الجديد يعني الشباب الصغار عم بيسافروا بيروحوا بيدرسوا برا وبيشتغلوا. فكتير أوقات أهلن هون بلبنان بيسافروا لعندن، بيروحوا لعندن زيارة من وقت لوقت و... وما بعرف مرة بالسنة مرة بالسنتين حسب يعني حسب المصاري. ايه فهيدا أول شغلة، يعني أول شغلة في كتير شباب بتسافر من لبنان وبتروح بتحب تدرس برا وتشتغل برا. وتاني شغلة في يعني غريبة شوي إنه في كتير لبنانية عايشين مثلا بأمريكا من زمان، والرجال لنقول يعني أو شاب ما بعرف يعني بده يتجوز مثلا فبيجي على لبنان. وفي كتير ناس يعني هن هيك بيحبوا بيجوا على لبنان بفتشوا على عروس، يعني شو عروس؟ بفتشوا على عروس، بفتشوا على بنت أو على صبية آمم، ليتجوّزوا. يعني أنا باعرف كتير ناس هيك بيحبّوا أو هن هيك بيفكروا. هلأ أكيد يعني مش الكل، أكيد مش الكل، في كتير كتير لبنانية كمان مش هيك. في كتير لبنانية ما عندُن مشكلة يعني وبيتجوّزوا أجانب مش من لبنان عادي، ما فيها شي يعني ما في مشكلة. بس في كمان ناس هيك فبييجوا على لبنان وبيتجوّزوا تنقول بيتجوّزوا بنت لبنانية وهيدي البنت بتسافر
بتروح بتعيش مع جوزها إلنا مثلًا بأمريكا، فبعد فترة بعد وقت لمّا هيدي الصبية يصير عندها baby أوكي، أو لمّا تولد، فهون شو بيصير أمّا للعروس أوكي، بتروح بتسافر من لبنان على أمريكا لتساعد بنتها مع الbaby ومع كل شي. أوكي، وهلأ كمان أيمتى بيسافروا اللبنانية عادةً؟ أكيد بشهر العسل. يعني بعد العرس، أوكي، يعني بعد العرس بعد ما اتنين يتجوّزوا، بعد ما العروس والعريس يتجوّزوا، فبشهر العسل في كتير ناس بتحب تسافر، أكيد إذا قادرة يعني إذا معها مصاري إنه تسافر، أكيد لإنه السفر مش رخيص. وعلى فكرة في كتير لبنانية بيدفعوا كتير مصاري على العرس، أوكي؟ في كتير لبنانية يعني بيحبّوا يعملوا عرس كبير، أوكي، مع عشا ومع كل شي، فبيدفعوا كتير مصاري على العرس وفي منّن ما بيبقى معُن شي ليسافروا، أوكي، يعني هن بيعملوا العرس وما بيسافروا، يعني ساعتها بيعملوا شهر عسل هون بلبنان بدون ما يسافروا. بس الفكرة وين؟ إنه بلبنان كمان كل شي غالي، يعني حتى لو بدّن يدهروا هون بلبنان ويروحوا يناموا بأوتيل ويروحوا ياكلوا بالمطاعم، فكمان هيدا الشي يعني منّو رخيص. فالمهم يعني وأكتر شي لوين بيسافروا اللبنانية عادةً، أكتر شي بيسافروا على تركيا، ولإنه تركيا يعني قريبة على لبنان ومش غالية، تركيا رخيصة، وأنا لمّا اتجوّزت ما عملت عرس سافرت أسبوع على تركيا وكانت كتير كتير حلوة السفرة. ولوين كمان بيسافروا اللبنانية عادةً على شهر العسل، كمان بيروحوا كتير على مصر وأكتر شي على شرم الشيخ، لإنه كمان يعني قريبة ورخيصة وعلى فكرة يعني أنا نسيت أقول لكم إنه من لبنان على تركيا فينا نسافر بدون فيزا. فكمان هيدا الشي كتير بيساعد، فهاي هي يعني أكيد أكتر شي اللبنانية بشهر العسل بيسافروا على تركيا ومصر، بس كمان في كتير ناس بتسافر على بلاد تانية أوكي، بس بيكون أغلى عادةً كل شي بيكون أغلى، فعندي أنا كتير أصحاب راحوا بشهر العسل على ماليزيا، على تايلاند، على إسبانيا حتى، على بالي. وهلأ هو اسمه شهر العسل بس أكيد هو منّه شهر، يعني مش شهر، ما حدا بيسافر شهر أكيد يعني يمكن أكتر شي أسبوع أو maximum 10 أيام. وأيمتى كمان اللبنانية بيسافروا عادةً، في كتير لبنانية هون بيشتغلوا عندُن محلات أوكي، ومثلًا محلات تياب، فبيبيعوا تياب، وهن كتير بيسافروا لبرّا وبيجيبوا تياب من برّا وبيبيعوا هيدول التياب بلبنان. ف أكتر شي بيروحوا على كمان على تركيا وعلى الصين. تياب بتركيا كتير منيحة وكمان رخيصة مش كتير غالية، فأنا بعرف كتير ناس كمان هيك بيعملوا، بيسافروا ع تركيا بيجيبوا بضاعة يعني بضاعة تياب وكل شي وبيبيعوا هيدول التياب هون، فهن بيروحوا يمكن مرتين بالسنة أو أكتر
حتى، يعني minimum مرّة بالصيف ومرّة بالشتا ليجيبوا تياب شتوي أو تياب شتوية وتياب صيفي أو تياب صيفية. وعلى فكرة هلأ بهيدي الحرب بالحرب من شهرين يعني بلبنان في كتير ناس سافرت على تركيا لأنه متل ما قلت لكم قبل شوي نحن فينا نروح من لبنان بدون فيزا وفينا نبقى هونيك يعني فينا نبقى بتركيا 90 يوم 90 يوم بدون فيزا أو 3 أشهر 3 شهور. فأنا باعرف كتير ناس راحوا على تركيا بالحرب وقعدوا هونيك يعني قعدوا يعني سكنوا بأوتيل لأنه هونيك أرخص من لبنان يعني بالحرب هون بلبنان أجار البيت صار كتير كتير غالي فعشان هيك في ناس قررت إنه تسافر. هلأ ما رح نحكي عن الحرب لأنه موضوع كبير بس يعني لأنه في كتير ناس دهرت من بيوتا وفلت من بيوتا فراحت لتقعد ببيوت بمناطق يعني ما في حرب فعشان هيك صارت الناس تستأجر يعني صارت تروح وتفتش على بيوت للأجار ولتسكن بهيدي البيوت بعيد عن الحرب أو بعيد عن المناطق يلّي إنه فيها كتير كتير مشاكل. المهم ف أنا أنا ما باسافر كتير عادةً يعني مع إنه أنا كتير باحب السفر، بس ما باسافر كتير، سافرت بس مرّة وحدة على تركيا متل ما قُلت لكم قبل شوي بعد العرس، ويعني بعد ما أنا اتجوّزت رِحت على تركيا بشهر العسل، و وأكيد أنا باسافر من وقت لوقت على روسيا لأنه عندي خيي هونيك وكان عندي أمي هونيك كمان. ف بس يعني نحن ما كنّا نسافر كتير لمّا كنّا صغار، ما كنّا نسافر كتير لمّا أنا كنت صغيرة، لإنه أنا يعني بالشتا أنا كنت روح على المدرسة هون بلبنان، وبالصيف بيي كان يشتغل بس بالصيف، فكان عنده محل على البحر أو محل على مسبح على البسين، فكان يشتغل كل الصيف، عشان هيك ما كنّا نسافر لا بالصيف ولا بالشتا. فهو بس مرتين أخدنا على روسيا بس كنّا صغار، وهلّأ أنا لمّا كبرت ولمّا خلّصت مدرسة وخلّصت جامعة وبلّشت أشتغل، صمّدت مصاري على جنب سافرت أول مرّة لحالي بسنة 2015 وكان عمري 23 ف وآخر مرّة سافرت هلّأ، آخر مرّة سافرت على روسيا كانت بالحرب يعني هلّأ مش من زمان بشهر 11 وهيدي كانت أول مرّة باسافر مع ابني. أول مرّة باسافر مع ابني، فكانت كتير صعبة، كتير صعبة، وتعبنا كتير لأنه يعني ما كان في طيارة دغري من لبنان على روسيا، لازم نروح عن طريق تركيا، فنزلنا بتركيا وتركيا مطار إسطنبول كتير كتير كبير. وأنا كان معي ابني وكان معي أغراض كان كابوس. المهم هلأ مزبوط إنه روسيا قريبة على لبنان، ونحن قبل كنا نسافر من لبنان على روسيا دغري يعني direct أوكي، بس هلأ بعد الحرب بروسيا أو بعد الحرب بين روسيا وأوكرانيا خلص هلأ ما عاش في
طيارة دغري من لبنان على روسيا، لأنه الطيارة الروسية ممنوع تطير فوق أوكرانيا، فعشان هيك لازم تروح على تركيا ومن تركيا على لبنان، وهيدا الشي أكيد يعني كتير بشع، لأنه كمان تِكت يعني هلأ صار أغلى، كتير أغلى من قبل. إيه، فأنا يعني ما قُلت لكم إنه اللبنانية عادةً كتير بيحبّوا السفر و ويعني كتير بيسافروا already في كتير لبنانية عايشين برّا و وهون الناس كتير بتحب تسافر وتدهر و وتتعرّف يعني على بلاد جديدة، ويعني ما في أحلى من السفر، الواحد لمّا يسافر بيروح بيشوف أشخاص جديدة وثقافات جديدة وبنشوف كيف هالناس عايشة، شو بتاكل، شو بتعمل، كيف الطبيعة، فهيدا الشي كتير حلو أنا يعني بالنسبة لإلي، وفي كتير ناس هيك متلي بتحب تدهر وتشوف بلاد جديدة وتسافر. وهيدا كان كل شي لليوم، خبروني إذا حبيتوا هيدا الموضوع وإذا عندكن أي سؤال، وما تنسوا تكتبوا لي تعليق، وأنا بشوفكن بمرة تانية مع بودكاست جديد. مع السلامة.